الله يساعدك حجية. حجية، انتم وين بيتكم؟ بلد. حجية، ليش اجيت اللي جاي؟ جيت يقتلوني. من يقتلك؟ ابني وجهاله. ليش يقتلك؟ يعني انا شيعية. لان انت شيعية؟ اي. وهم سنة؟ اي. غير انت امه، حتى لو يهودية، غير انت امه، شلون يقتلك؟ بعد هاي بعد كسرت المدني. هو متزوج؟ تزوج، عنده سجارة. شنو تعاملهم وياك بالبيت؟ تعامله وياي مو زين سيء. يعني يقتلوك؟ يقتلوني. من اللي يقتلك؟ هم جهاله يقتلوني. جهاله يقتلوني، وهو شو يسوي من يسمع؟ هو من يسمع يهد علي يعني. يهد عليك انت؟ يحكي علي. وانت امه؟ اي. وبعدين هسه انت وين راح ترحين؟ تايا بندر وامين. لا لا. على الله وحده. يعني هسه انت ذنبك لين شيعية. اي. خلي يسمعون لي، يقولون ماكو تفرقه. اجي احنا هنا ولدك، تحتاجين بخدمتك، وشفت تعاملنا وياك، واذا ما اجاك احد احنا ناخذك لبيتنا ان شاء الله.